غادي نعرف الشخصية اللي غتفكر فيها. كتعرف هذا؟ مزيان. وهذا؟ مزيان. دابا غنحط لك مجموعة ديال الشخصيات وغنطلب منك تحط صبعك على اي شخصية من هاد الشخصيات هادو. مزيان، برافو عليك. دابا غتحسب العدد ديال الحروف ديال الاسم ديالك وغتحرك على حساب العدد ديال الحروف ديال الاسم ديالك، على حساب شحال من خطوة غتحرك. مثلا الاسم ديالك فيه اربعة ديال الحروف، غتحرك اربعة ديال الخطوات. مفهومه؟ مزيان، برافو عليك. دابا صبعك فوق واحد الشخصية معينه، غندير فحال هكا، غيبانوا واحد الارقام، وعلى حساب الرقم اللي غيبان في الشخصية ديالك على حساب شحال من خطوة غتحرك. مثلا بان في الشخصية ديالك رقم 3، غتحرك ثلاثة ديال الخطوات. مفهومه؟ مزيان، برافو عليك. غنطلب منك تكليكي جوج المرات على الشخصية ديالك. عقل مزيان مزيان على الشخصية ديالك. خليني نقراك شوية افكارك. انا خايب النص نص. احنا خير، الله يحفظك عندك. تحياتي، والله الا بخير. كاين شي جديد؟ كاين جديد ان شاء الله، ما شنو يكون تقول؟ جديد. لا، لا. تحياتي. الله تهلاو في يحفظك. ريوسكم الدراري، l'entraînement.